Quand viendra le printemps, si je suis déjà mort, les fleurs fleuriront de la même manière et les arbres ne seront pas moins verts qu'au printemps prochain. La réalité n'a pas besoin de moi. J'éprouve une joie énorme à l'idée que ma mort n'a aucune importance. Si je savais que demain je dois mourir, et que le printemps est pour après-demain, je serais content qu'il soit pour après-demain. Si c'est là son temps, quand viendra-t-il sinon son temps? J'aime que tout soit réel et que tout soit précis. Et je l'aime parce qu'il en serait ainsi, même si je ne l'aimais pas. C'est pourquoi si je meurs sur le champ, je meurs content, parce que tout est réel et que tout est précis. On peut, si l'on veut, prier en latin sur mon cercueil. On peut, si l'on veut, chanter, danser tout autour. Je n'ai pas de préférence pour un temps où je ne pourrai plus avoir de préférence. Ce qui sera, quand cela sera, c'est cela qui sera ce qui est. La nuit et le chaos font partie de moi. Je remonte au silence des étoiles. Je suis l'effet d'une cause du temps de l'univers. Pour me trouver, je dois me chercher parmi les fleurs, les oiseaux, les champs et les villes, dans les actes, les mots et les pensées des hommes, dans la lumière du soleil et les ruines oubliées des mondes aujourd'hui disparus. Plus je grandis, moins je suis. Plus je me trouve, plus je me perds. Plus je m'éprouve, plus je vois que je suis fleur et oiseau et étoile et univers. Plus je me définis, moins j'ai de limites. Je déborde tout. Dans le fond, je suis le même que Dieu. Ma présence actuelle contient les âges antérieurs à la vie, les temps plus vieux que la terre, les trous de l'espace avant que le monde soit. Dans la nuit où sont nées les étoiles, j'ai commencé à me consteller d'êtres. Il n'y a pas un seul atome de la plus lointaine étoile qui ne participe à mon être. Parce qu'Alfonso Henriques a existé, je suis. Parce que Nun Alvarez a combattu, j'existe. Je serai autre, je ne serais pas donc si Vasco de Gama n'avait pas découvert la route des Indes. Je serai autre, je ne serais pas donc si Vasco de Gama n'avait pas découvert la route des Indes. Je serai autre, je ne serais pas donc si Vasco de Gama n'avait pas découvert la route des Indes. Je serais autre, je ne serais pas donc si Vasco de Gama n'avait pas découvert la route des Indes. Je serais autre, je ne serais pas donc si Vasco de Gama. تعطيونا top ولا كيفاش؟ وديما تعطيني top نبدا. عسلامة وائل. عسلامة مريم. عسلامة احمد. مازلنا كي تفرجنا في ال performance نتاعك وائل مع احمد. قبل ما نبداو نحكيو عليها، نجموش نرجعوا على ال parcours نتاعكم الزوز؟ وائل، كنت نجم تبدا تحكي على ال parcours نتاعك. انا تبعتك، معناتها توا عندي شوية وقت نتبع فيك في خدمتك مع الجماعة، مع بعد خدمت مع الاسكندراني، قدمت des solos، tu as eu des prix، سافرت، برشا حاجات معناتها، وماذا بيا كان ترجع شوية على ال parcours نتاعك. Parcours multidisciplinaire هو، معناتها بدا من ال football معناتها la base، تعدى لل danse في الشارع، معناتها لين نلقى روحي بشوية بشوية معناتها تغرمت ب la danse contemporaine، mais في ال forme expressive نتاعها، معناتها ما كنتش ياسر deep. وبعد تعديت passage اللي هو معناتها passage très intéressant في حياتي، ال formation تاعي في Centre Chorégraphique Méditerranée مع عماد جمعه، اللي معاه معناتها لقيت l'opportunité معناتها d'être formé، puisque في تونس c'est impossible في الوقت هذوك. Bon، توا ça commence، mais قبل باش تتكون كانت حاجة معناتها صعيبة برشا. و j'ai intégré ال compagnie في plusieurs pièces و des reprises de rôles، ومنهم هي معناتها حلي افاق باش شفت في ما شافوني في des festivals، وبديت ال contact نتاعي مع الخارج، اللي بديت في ليون معناتها في l'Échappée Ballets مع ميشيل اليتي-غايان، اللي كانت لي كيف ما يقولوها اول باب خلاني نخمم autrement، خلاني نفهم que ال partage اللي plus important من حتى من تكوينك، معناتها ال partage مع الناس، ce délire انك تكون في d'autres studios، مع في des univers جدد، يحلك برشا حاجات. ومن بعد رجعت لتونس معناتها شويه، معناتها c'était un stage. كي رجعت لتونس زدت معناتها حليت اكثر عناية، donc خدمت مع نوال اسكندراني، و c'était une expérience exceptionnelle، puisque deux mondes ما بين عماد ونوال ما شابوش لبعضهم، mais كل monde والتصويره نتاعو. وفي نفس الوقت معناتها j'ai commencé à créer، معناتها في الوقت هذاك ما نجمش نقول des pièces ولا des projets، mais c'était des essais chorégraphiques اللي ينجموا يخلوني je me découvre انا كوائل، معناتها خاطر ce qui m'intéresse في ال danse معناتها en fin de compte c'est pas الشخص ولا الحركة ولا الشتيح en lui-même، c'est en fait التفكير اللي وراها هو اللي اهم لي من كل شيء. Donc عملت كوفرتو، معناتها عملت deux mini projets، ومن بعد كوفرتو c'était solo solo. J'ai eu ال prix نتاع meilleur prix في تونس capitale de la danse، وقتها ال format نتاع Danse l'Afrique Danse، meilleur prix d'interprète. و direct je me lançais كيكا وحدي، مشيت قريت في باريس من غير لا bourse لا حتى شيء. Du coup انت اكثر وحده تعرف الحاجة هذه. Donc مشيت formation، c'était une formation chorégraphique اكثر منها technique de la danse، معناتها c'était une formation multidisciplinaire بالحق، وتخليك en fait كيش يقولوا تكون شخصيتك انت كراقص اولا، لين بعد اللي تعدى لشخصيتك كمفكر، خاطر بالنسبة لي انا الكوريغراف مفكر قبل ما يكون اي حاجة اخرى. وبعد لي l'expérience ما نجحتش malheureusement، peut-être انا وال climat غادي ما مشيناش مع بعضنا. رجعت لتونس، معناتها rien، نلقى روحي في ال Ballet de l'Opéra. Donc je suis très heureux اللي توا je fais partie من ال Ballet de l'Opéra de Tunis. J'ai fondé ma compagnie في تونس، توا l'école espace de résidence. عايشك، يبارك فيك. و voilà، فما برشا حاجات à droite et à gauche، mais هذايا grosso modo. نرجعوا من بعد ال détails. احمد بن عبيد، danseur interprète زادا sound designer. ك danseur interprète، ال formation نتاعي كانت في l'école نتاع مدام سيهان بالخوجه، وين خديت ال formation مع برشا عباد كيما حمدي دريبي، سيف الدين المناعي، بيدرو باولوس، باسكال بوفريتيلي الى اخره، وميمة مناعي aussi. قريت في l'ISAM، عملت licence en communication multimédia، ومن بعد زدت قريت عملت mastère en ingénierie de médias. L'univers sonore قريته في ال fac، en même temps تعلمت مع عند برشا عباد كيما ايوب بوزيدي، زين عبد الكافي، سيف عبيد، ستيف ابيدوف يعيطولو. Aussi au niveau de la son, j'ai travaillé مع أميمة المناعي في السولو نتاعها MB10، وزاد في ال création زاد نتاع مدام سيام بالخوجة Les raisons d'espérer. C'est tout. L'univers اللي تحكي عليه donc احمد، انت اكثر univers hip hop. وحبيت نعرف كيفاش تقابلت مع وائل، وكيفاش من l'univers نتاعك تقابل مع l'univers نتاع وائل، وكيفاش بدات ال collaboration نتاعكم. Collaboration بدات بتليفون، تنجم تكون حتى قبل من التليفون هذاك. ديما ن croise انا وائل، نمشيو نتفرجوا في spectacle وات ولا يعرضني في الشارع، يلقانا نباركوا في الشارع، يجي حذانا يسلم، يقعد يتفرج فينا. À un moment وائل كلم، هز تليفون كلمني، قال لي: احمد، let's go. قلت له: let's go. En fait, انا توا معناتها il y a deux personnes. معناتها فما عبد اللي هو مروان بالشيخ، معناتها MRW، اللي هو معناتها sound designer اللي بديت نخدم معاه à la base قبل، وقبل وتوا احمد. معناتها à part هم هما زوز pratiquement. فما زين عبد الكافي في فترة صغيره. اما en fait المشكلة مش كانت في الاشخاص اللي انا نخدم معاهم، المشكلة كانت فيا انا. معناتها المشكلة اني je cherche pas juste de travailler avec quelqu'un de معناتها quelqu'un perfection في الموسيقى ولا perfection في ال son، قد ما يكون انسان انا وياه au niveau معناتها mental نجمو نلقاو des ouvertures، على خاطر انا نمن بيد وحده ما تصفقش. معناتها d'ailleurs وليت نخدم مع احمد، كنا نوزر له نقول له: propose, il faut qu'on parle. خايب راك خايب معناتها tout simplement. Et je trouve que ال richesse تاع ال domaine نتاعنا هذا ce genre de partage، معناتها و même معناتها l'occasion d'être ici في l'espace هذايا. On était ça fait 4 jours مع بعضنا، معناتها 4 jours c'était pas facile. عملنا معناتها كيما يقولوا كيما في المكتب يوم تعارف، يوم كله improvisation et on essaie de trouver هكا حاجات. Troisième jour, on a commencé à trouver structure، وبشويه بشوية on a injecté معناتها les textes تاع فرناندو بيسوا، وبشويه بشوية بدينا نلقاو في ال lien بيناتنا. Mais ce qui m'intéresse en fait في ال deux، معناتها مع احمد توا ومع مروان، اللي هما les deux personnes que توا معناتها فما كيش نقولوا كيمياء بيناتنا في الخدمة et tout, qu'on partage en fait des idées من عينين مختلفه، et ça le plus intéressant pour moi، انه معناتها ال culture اللي جاي منها احمد ماهيش ال culture اللي جاي منها انا. علاش حكيت على deux univers، كيفاش les univers هذوما تقابلوا مع بعضهم وباش يخرجوا ال produit هذا؟ Bien sûr, contact نجم يكون في شارع. À un moment كي تحصلنا في استوديو مع بعضنا، قعدنا نجربوا في beaucoup d'univers. Je propose انا، يقول لي هو لا، ي proposer هو حاجة اخرى، نقعدوا نجربوا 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 اللي خلطنا un mélange اللي تفرجتوا في ال résultat نتاعو اليوم. انا ce qui m'intéressait في ال collaboration, c'était ال bras de fer اللي ما بين deux univers، خاطر ما يمنعش اللي que على معناتها j'étais un peu formé, donc parfois نلقى روحي معناتها j'adore être dans la technicité de la danse et tout ça، وفي نفس الوقت ساعات تقول له: احمد، ما القبايه قول لي، وهو جاي معناتها من حاجة اخرى qui est très معناتها كيش نقولوا معناتها قوة شخصية من l'hip hop. ال point d'appui نتاعو مش كيما ال point d'appui نتاعي، donc ال regard نتاعو، ال position نتاعي في ال sol ماهيش نفس ال regard اللي عندي انا par rapport ال sol. En plus وقت بدينا نخدموا on a eu معناتها journée صعيبة برشا، اللي هي قلت له باش نغزروا من عينين، باش نغزر من عينين كوريغراف ولا من عينين اني باش نتعامل مع un espace فما trois caméras، donc c'était pas le même. باش نخلطوا لها حكاية l'espace و les trois caméras وكل. Donc نرجعوا لل performance نتاع اليوم. Performance قويه، قوية برشا. وائل، برافو، معناتها ال prestation نتاعك قوية برشا. Bravo à tous les deux. ماذا بيا نرجعوا على الفكرة نتاع ال performance هذا. انا وائل شفتك في des solos نتاعك انت، معناتها signé وائل مرغني، فما معناتها افكار واضحة وكل. ظهرت لي اليوم مشيت اكثر vers le côté performance، نقصد اكثر vers le côté transdisciplinaire. فما خدمة son، فما خدمة في ال scénographie، فما et en plus de tout ça عندنا حكاية انا باش تتعدى format digital، donc فما خدمة تاع cadrage، فما خدمة نتاع des caméras، هذايا الكل. قبل ما نحكيو sur ce côté technique و sur l'adaptation digitale الكل، ماذا بيا نرجعوا sur des détails نتاع ال performance مع بعضنا، كان نجمو نحلوا شوية performance مع بعضنا، نسمعوك انت. انا باش نسالك اول سؤال: ton rapport à la terre. Rapport كبير puisque علاقتك بالارض. Déjà, ça, c'est presque cette troisième performance que فيها تراب. انا نمن برشا بالبعث، بال naissance، ce rapport، ال rapport نتاع معناتها انا يفسر لي. Entre guillemets حياتي الكل. معناتها انا كنت بذره، تفرعت، كبرت، تولدت، parfois عروقي ما نجموش يكملوا خاطر لقاو contrainte، زادوا لقاو ثنيه اخرى. Donc ce rapport, il est معناتها très spirituel، معناتها d'une manière que معناتها نرى كل شيء. التراب ماهوش juste، معناتها التراب matière بالنسبه لي انا تعبر عليا carrément، معناتها matière que j'adore, matière que je trouve. معناتها طرف تراب في l'espace ينجم يحكي برشا حاجات، ما يستحقش برشا تفسير. وفي نفس الوقت par rapport لل performance هذه لقيته مره هذه atout قوي، ويمكن ال présence نتاعو كان اهم حتى من كيفاش استعملته قبل، على خاطر كي بدينا نخمو في ال performance، معناتها وقت اللي جاني معناتها ال contact مع سفيان، معناتها c'était حكينا وبعد لي قال لي خمم مش تحب تعمل et tout. Donc انا وفرح مع بعضنا، puisque m'accompagne في les recherches الكل. فرح العمري. فرح العمري، déjà ال scénographie نتاعها كنا كان جا عندنا اكثر وقت حبينا نطوروها اكثر حكايه العروق، mais توا ما لقيناش الوقت. Donc فرح بدات elle propose معناتها des idées par rapport انا قبل بديت نخدم مش عملت. Donc نلقى العروق حاجه ديما نحكي عليها، ونفس ال contrainte هذا اللي استعملته نتاع التراب والعروق استعملته في ال chorégraphie au niveau de construction، انه معناتها استعملت برشا les bras و comme si les arbres كيفاش تخرج et tout. Donc كي بدا ال pensée نتاعي تاع demain je pars، خاطر انا معناتها franchement المره هذه c'était très émotionnel، على خاطرني انا بيدي في situation تاع vraiment نحب demain je pars. تحب تمشي. نحب نمشي معناتها réellement، نحب نمشي réellement. حسيت انه العروق اللي محطوطين في l'espace هذوما هما العروق نتاعي انا، mais en fin de compte كيما قاعد تشوف وصلوا مرحله ils sont illimités في l'espace. En plus espace قديم. Oui. معناتها ماناش في اي بقعه، نحن في دار باش حامد، في espace عنده روح، espace قديم برشا. Qui raconte aussi ce qui se passe autour de nous. عندنا العروق اللوطة، عندنا الأرض، عندنا الشجرة، ال plante اللي انت حطيتها، وانت تحب تمشي. انا نحب نمشي على خاطر ال rêve الوحيد اللي عندي عمره ما كان ال résultat. ال rêve الوحيد اللي عندي c'est السفر، ال voyage. Le voyage pour moi اهم حاجه. Le voyage بعتلي شنو ينجم يخلي impact عند المتفرج ولا عند الناس اللي تتبع فيا ولا اللي نحاول انا نعدي لهم message. معناتها هي تجربتي. Parfois فما des sensations تحسهم انه معناتها الانتماء للارض والانتماء للبلاد كيما يكون حاجه معناتها محلاها، à certains moments نجم يكون عائق، واللي انا فيه توا حسيته عائق. D'abord que انا كان جاتي بيدي راني عندي passeport مكتوب عليه citoyen du monde، على خاطر je suis citoyen du monde, j'appartiens à personne، ونحب نبدل معناتها ال dimension اللي قدامي باش نجم ديما نعطي. Donc ال sensation هذيا خايبه ينجم يتعدى بها اي artiste à certains moments. مش اي artiste، سامحني، اللي يظل يتعدى بها خاصه les artistes اللي ما همش في بلد، معناتها ما همش من اوروبا، معناتها نقصد les artistes du sud. الاكثريه les artistes اللي هما لازمهم يطلبوا فيزا، يطلبوا تاشيره باش انهم ينجموا زاده يسافروا كله. فما المشكله هذيا انه اليوم نحن les artistes، برشا artistes عرب والا افارقه من ما ينجموش اليوم يسافروا كما يحبوا ولا يعرضوا كما يحبوا. بعد ساعات حتى يبدا عندهم une date في بقعه باش يعرضوا وتراسيلهم ما عندهمش فيزا، ما ينجموش يخرجوا. خاصه نعرفوا انه في ال génération نتاعكم برشا شباب، وتوا فما مشكله في انه يعطيو les visas للشباب وكل شيء. فهذا انت معناتها vraiment العرض نتاعك يطرح المشكله هذايا نتاع عندك الحق كفنان، كشاب، كأي عبد، انت عندك الحق انك تخرج وتسافر وتعمل اللي تحب، لكن فما حاجه، مش حاجه، فما سياسات. فما سياسات. معروفه تخلي انه زاد اليوم برشا شباب، وخاصه الشباب المبدع، الفنانين كيفك، تراسيلهم ما ينجموش اليوم يتنقلوا بكل حريه. وانا نحب je rajoute، انا يمكن فتها مرحله الفيزا، خاطر انا ما عنديش مشكله في الفيزا. انا دخلت في حاجه اعمق توا في الرقص، انه معناتها ce domaine-là à certains moments توا بالتطور entre guillemets معناتها الاقتصاد والمعاملات اللي صايره فيه توا، ولا ما عادش انه la performance ولا l'art اللي تقدمه هو المهم، ولا ال réseau نتاعك هو المهم ولا لا. Et sur ال réseau هذا الكل. انا معناتها شخصيا يمكن جاتني الفرصه وتعديت بجنبهم à côté وقعدت معاهم، ما يسمحليش معناتها وائل ولد حبيب بن احمد المرغني ما يسمحش لروحه انه يكون في des réseaux اللي تفرض عليا نوعية أعمال من نوعية أعمال. Donc كي حبيت نطرح هذا، خاطر قداش عندي تو؟ عندي عامين رجعت لتونس، عامين معناتها عام 3 سنين pratiquement، 3 سنين. Magnifique اني نرجع في بلادي. يمكن ملي كانت تندم 3 سنين التالي، à certain moment ولات لي نقطة قوة. Mais زاد كي يتوالى الوقت وبال maturité نتاع انك تحس روحك لازمك تطيح الحيط اللي قدامك وتعاود تبني حاجة أخرى، تلقى des contraintes énormes، تلقى que معناتها فما جيل جديد malheureusement قاعد يتكون وقاعد يطلع الكل قاعد، j'aime pas dire، ما نحبش نقول الكلمة هذايا، mais قاعدين معناتها نستن معناتها فما têtes d'affiche هما اللي عاديونا، sinon ما نجموش كيفاش نقولوها نتغذاو معناتها directement من ال source. هذا ايش حبيت نقول. Bon، والفاليجا؟ Bagage ي كل. Bagage ك الكل. Bagage ي الكل، bagage ي الكل لخصته انا في التراب و les plantes. معناتها الفاليجا معناتها ce rapport-là ماهوش juste على خاطر demain je pars donc اخترت حطينا فاليجا، c'était vraiment disque dur نتاعي، معناتها ال disque dur نتاعي الفاليجا هذيك، معناتها فيها افكار، des vécus، فيها وجاعه، فيها برشا فرحه quelque part، فيها برشا وجاعه زاده quelque part، فيها des échecs على خاطر تعديت برشا معناتها des échecs واختيارات، وهما اهم من النجاحات يمكن اللي عملتهم. Les échecs هذوما عاونوني باش نلقى روحي معناتها من بعد. Donc الفليجه كانت كيف ما يقولوها معناتها كالتصويره نتاع التصويره نتاعي وانا bébé. معناتها كي نغزر الفليجه نتذكر روحي انا منين، معناتها نبدا من باب الفلا وانا راجع دوبا نغزر الفليجه. وائل، انت مشيت زاد برشا المهرجان رام الله، كان انا مش غلطه نذكر عرضت مع نوال اسكندراني، مع سيرين دوز في مهرجان رام الله، عرضت زاد السولو نتاعك وفرتو. علاقتك بالارض، علاقتك زاد مربوطة. بالقضيه الفلسطينيه، علاقتك، تنجم تقول لنا حاجه ممكن؟ نحكي انا سفيان 2 jours التالي، معناتها كي قاعدين نخدموا على الفليجه ويشوف في التراب، معناتها شاف les racines et tout، قال لي direct جبدنا على فلسطين et tout. قلت له ce rapport-là معناتها je trouve tellement معناتها الانتماء الارض مهم ويخلق معناتها des sensations معناتها parfois ما تتوصفش. فما حاجه في ال performance اللي انا تو مانيش فاهمها exactement، que نحط روحي في بلاصه beaucoup d'artistes صحابي غادي، معناتها même نحط روحي في بلاصه سي خالد اللي هو مدير المهرجان رام الله وسرية رام الله، واللي هو التوا jusqu'à معناتها ça fait 3 jours باش يعمل festival. باش يعمل. باش يعمل festival en ligne معناتها. الظروف. في الظروف هذيك الكل، وال festival باش يكون معناتها في مسرح، في زوز مسارح في رام الله. ومعناتها انا اللي نجم نقولوا على فلسطين حاجه بركه، انا ما نحسهاش قضيه فلسطين وتونس، معناتها انا كعباره تفكت بلاصه في باب الفله، في تونس، في سوسه، في صفاقس. معناتها c'est معناتها كيما قلت لك انا citoyen du monde، وهذيك بالنسبه لي انا centre de gravité، معناتها فلسطين centre de gravité et je suis tellement fier et tellement معناتها ému et tellement معناتها اني عفست تراب فلسطين où j'ai vécu un moment extraordinaire avec des gens. معناتها كمية l'énergie، كمية الأمل، كمية الحب اللي ريتو غادي، صدقني قد ما درت في برشا قارات اخرين ما عمري ما ريت حاجه كيكا. و on va résister، ما نقولش باش ي résister، on va résister لاخر نهار، واللي ليك ليك واللي خاطيك خاطيك. احمد، hip hop في تونس. في تونس، شبيه hip hop في تونس؟ شنو العروق نتاعو؟ كيفاش تنجم العروق تمشي ولا لا، ولا demain je pars ولا كيفاش؟ فما encore il y a l'espoir، معناها مازال فما l'espoir في ال hip hop في تونس. فما génération جديده طلعت تبارك الله عليها، قاعدين يتعلموا، فما des formations قاعدين يتعطاو، فما génération قديمه قاعده تعدي génération جديده. اللي هي جو على الاخر. نفرح انا كي نشوف عباد من génération قديمه عدات ل génération جديده. ال hip-hop في تونس فيها ما. انا ce qui m'intéresse باش نحب نحكي على ال hip-hop في حاجه بركه، عندهم حاجه que peut-être احنا كان جات موجوده في ال danse contemporaine رانا تطورنا برشا. En fait, notion de partage بيناتهم في تونس، معناتها l'unité الموجوده في ال comité هذه انا ما نعتبرش. بيناتهم برشا. ال hip-hop قايم. برشا. ال hip-hop قايم على peace، سلام، love، حب، unity، لما مع بعضنا and having fun، نعملوا جو. Donc انا تلقى هذا les éléments، quatre éléments هذاما، donc c'est sûr اللي باش نجم نقول فما امل في تونس في ال hip-hop في تونس. كي خدمت مع وائل معناتها par rapport à l'écriture chorégraphique نتاعو، كيفاش هو كتب ال pièce، كيفاش خمم، كيفاش انت l'univers sonore جبتو، كيفاش تخيلتو، كيف par rapport à l'écriture نتاعو؟ Bon، من الاول قلت له وائل شو اسمها la création؟ قال لي demain je pars. قلت له علاش ماشي؟ وين ماشي ساعة؟ وين علاش ماشي؟ وين ماشي؟ حكي لي هو الحكايه. روحت الدار، جربت حاجات، جربت des univers، مشيت للاستوديو نتاعو هو في مشيت للاستوديو نتاع وائل، جربنا، سجلنا صوته هو. قلت له وائل علاش ماشي؟ وقعد يحكي لي في الحكايه في الميكرو، سجلناه، روحت الدار سمعته بالكدا. À partir من ال matière هذيك حاولت نخلق univers. جينا الاستوديو لهوني، جربنا، كنت زاد regard extérieur مع وائل. وائل هذه ما مشاتش، هذه مشات، نجربوا الحاجه هذه، ما نجربوش، ما تمشيش، ال partie هذه لازمها silence، ال partie هذه لازمها موزيكا، c'est ça. انا ريت وائل فما c'est la danse contemporaine وكل، اما يمكن انا غلطه، اما ريت y a des moments، اوقات مثلا فما خدمه plutôt du bassin في الحزام، فما خدمه ce niveau-là تذكر شويه معناتها اكثر خطوات من الرقص التونسي والا من الرقص الشرقي زاده. حبيت نعرف كيفاش دخلت الخطوات هذوما. نعرف انت تخدم برشا زاده مع فرح، اما est-ce que عندك زاده ال pièce نتاعك، عندكم pièce ربوخ، كيفاش في الكتيبه نتاعك ال chorégraphique دخلت les pas هذوما؟ تحب تمشي معناتها تتطور فيها؟ الحكايه هذيا مهمه ليك؟ مهمه ياسر، معناتها هي كيف ما نقولوها توا معناتها هذا ال bébé جديد اللي j'essaie ان شاء الله اني نغطس فيه ونحفر برشا فيه. معناتها la danse traditionnelle tunisienne، c'est pas développer ولا créer nouvelle danse، mais en fait au moins نستنفع معناتها بال beauté، la précision، بالتحرحيره العربي نتاعنا في l'écriture نتاعي. معناتها بديت في ربوخ، معناتها ma nouvelle création، وفرح حلت لي الباب هذايا وفرشتي في ال troupe nationale، ومع رجعت روحي شويه كي نذكر خير عبيد الله، الله يرحمه، سي رضا عمروسي. معناتها il y a des images magnifiques و entre guillemets مازلت معناتها je trouve معناتها في les chorégraphes معناتها contemporains مازلنا ما حليناش الباب هذا. حلوا كريم تويمه في nouveau ballet، il y a d'autres، معناتها il y a محمد العيساوي، il y a معناتها il y a des gens qui essayent، اما باقي c'est pas suffisant. معناتها قد ما معناتها انا je trouve que expériment فما بقعه وماذا بيا الناس الكل، c'est ça حبيت نقول. معناتها قد ما on essaie d'expérimenter في ال danse نتاعنا، déjà نحطوها en valeur، نخرجوها من قلب ال carte postale ونحطوها vraiment، خاطر تستحق تتشاف في العالم اجمع، تستحق خاطر عندنا richesse mais tellement énorme في كل région، في كل زنقه، في كل فرح، في كل عرس، في كل لمه. معناتها انا مثلا ما انا تخرجني راني من danse contemporaine و l'espace، راني معناتها حتى كي نخرج نسهر ما نعرفش نشطح وما نجمش. اما كي تسمع موزيكا تونسيه، حتى كان ما تعرفش، فما حاجه، فما vibration، فما درديعه ما نجمش نفهمها. Donc بدينا بشويه بشويه في ربوخ، قعدت فيا تو وليت نحسها معناتها من غير ما نشعر، معناتها utilisation surtout ال bassin، معناتها comment trouver معناتها en fait كيفاش يقولوها l'axe نتاعي في l'espace، وفي نفس الوقت utiliser معناتها ال bassin comme معناتها moteur de mouvement في الحركه نتاعي. و voilà، معناتها هوني peut-être ما معناتها من غير ما نشعر كي بدينا في l'improvisation لقيت que. ولا عندي قال اخر ورقه رابحه جديده que ce bassin-là, il est معناتها il est tellement معناها ينجم نعمل بيه برشا حاجات، نتحرك بيه في l'espace، في نفس الوقت je garde معناتها ال posture ولا l'image نتاعي معناتها في l'espace و la gravité surtout، يكون ديما l'axe نتاعي موجود. وزيد نذكروا اللي في الرقص الشعبي بصفة عامة، معناتها في تونس، في الجزائر، في المغرب وكل، حكاية l'ancrage، معناتها le rapport à la terre، العلاقة، معناتها انك vraiment فما حاجة تخدم، فما un ancrage par terre وكل. وانت ال pièce نتاعك تحكي على حكاية العروق، الارض وكل، donc فما معنى انك تستعمل هكا. الفاح. الفاح. الفاح تاع. في les pièces نتاعك. احمد، زاد انت باش نسالك، خاطر راه في génération زاد hip hop، ابداع hip hop زاد يمشي برشا تويكا، que ce soit في ال création musicale والا في الموسيقى ولا في الرقص، كيف كيف في انه يرجع للموسيقى التونسيه، يرجع للمزود، يرجع. Donc رينا beaucoup de projets في تونس au niveau musical. فما برشا. كيما فما ال projet نتاع Empire اللي تخدم في النجمة الزهرة je pense، فما موزيكات تخدم موزيكات من ريبرتوار التونسي حازهم لل hip hop، تبارك الله. اركز hip hop. اركز hip hop. اركز hip hop زاد نتاع الدبو aussi. زاد au niveau de la danse. ياسر مادي. فما ياسر مادي. لازم encore عباد اخرين تخمم في l'identité نتاعنا نحن كتوانسه، كيفاش تكون في l'écriture hip hop. وانت حاجه معناتها تهمك هذايا، تحب تحلوا الباب هذا تمشي فيه ولا؟ Pour le moment. لا، OK. انا je trouve que peut-être ال nouvelle génération هذايا فيها حاجه جديده كي قاعده تلوج في ماضيها باش تفهم حاضرها وتخمم في مستقبلها. Donc automatiquement قاعدين نرجعوا للتالي نشوفوا واش صار. Peut-être l'expérimentation اللي صارت قبل ماهيش هي بيدها، نجموا نطوروها توا بعين اخرى. De technologie تطورت، معناتها les références نتاعنا تبدلوا. Donc je trouve que c'est tellement nécessaire مع l'ouverture هذه اللي صايره في العالم انه نرجعوا للموروث اللي عندنا التالي ونحاولوا زادا نوريوه، على خاطر العروق عمرها ما تموت. ان شاء الله عمرها. لازم ديما تقعد موجود. عديتوا هذه ال partie الكل معناتها نتاع الاقامه الفنيه، ال résidence artistique، انتوما هنا. نعرفوا اللي في تونس ما فماش برشا الامكانيات هذه، ماهيش موجوده برشا، بدات توجد اكثر واكثر. شنو بدلت معناتها انك تلقى روحك عندك قدامك وقت، عندك قدامك ايامات باش تخدموا في بقعه مسكره، اللي تحب تلقاه بركه اخدم بركه، شنو خليك معناتها تخرج من ناحيه l'interdisciplinarité، انه يكونوا موجودين معاك عباد من des univers différents، كل شيء؟ شنو تبدل وعلاش هذه حاجه مهمه ولازمنا نطوروها؟ ممكن الكوريغراف يرتاح من ال côté administration. Déjà. يرتاح من ال côté يقعد يخمم شكون باش يجيب له كاميرا، شكون باش يخدم له son. Donc يرتاح من الحاجه هذيك، en même temps تخلق des opportunités اخرين باش تخليه ي collaborer مع عباد اخرين، يخليه ي collaborer مع سينوغراف، يخليه ي collaborer مع عباد تعمل موزيكا، يخليه يخدم في راحته aussi باش تلقى espace في تونس pour travailler. Encore c'est dur. مازالت صعيبه الحكايه، parce que هي مهمه، وهذاك كيفاش انت تنجم تخدم مرتاح. هي métier. تخمم كان في الابداع نتاعك، ما تاخذش تخمم في حد، في وين المفتاح، شكون باش يحلك، شكون كذا. هي هو اللي صار لي معناتها في ال 4 jours هذوما، هي normalement ال métier نتاعي تكون هكا. العادي انه يكون هكا. قبل ما نجي ل la rue ونحكي على العلامه هذيا، نحب juste ن insister على حاجه برك. Ça fait un moment انا وصديقتي، في نفس الوقت مديرتي نسرين شعبوني، on pose question بينات بعضنا، نقولوا شنيا اللي مازال ناقص باش les chorégraphes توانسه نلقاوهم في des théâtres internationaux. نسرين شعبوني هي مديرة ال ballet de l'Opéra de Tunis. ال ballet de l'Opéra de Tunis. السؤال معناتها من الاول سرحنا برشا وبعد تلخص في كلمه برك: نخدموا خدمتنا اللي normalement معناتها espace résidence. معناتها احنا في تونس malheureusement l'artiste هو بيدو يجري على l'espace، هو بيدو يجري على التكنيك، عادي تلقاه قريب شي يركب. معناتها احنا في تونس نخدموا برشا حاجات في حاجه برك على خاطرك ملزوز. Par contre توا في la rue هذه اول مره، même si عملت معناتها d'autres résidences في تونس. Mais franchement معناتها اول مره نلقى روحي مرتاح، نلقى directeur technique من الاول واضحين، نلقى espace واضح disponible. مش مع غني على التعريف، معناتها normalement غير ما نكمل بالخير ميش صحيح. معناتها حكيت مع ميش، l'équipe vidéo، يوسف والولاد الكل، الإدارة، خدمت على روحي. معناتها نلقى روحي في situation que توا معناتها لوج هذا، وكلمة لوج هذه في تونس معناتها صعيبة توا، صعيبة معناتها، وهي أهم حاجة. معناتها هذاك علاش ديما توا les pièces نتاعنا في تونس en général تلقاهم فيهم matière magnifique، mais بعد كي باش نحكيو على projet حاضر ما تنجمش، خاطر déjà ما نجموش نخدموا 3 mois في تونس و 4 mois pour في création. نحكي في ال danse، peut-être في المسرح متطور خير. ما نجموش نعملوا 4 شهور في تونس création. J'ai pas le moyen اني je filme مثلا phase de معناتها phase الاولى ولا deuxième étape de travail ونروح للدار نحطها قدامي ونشوف، ما نجمش. كيف كيف باش تلقى des collaborations معناتها توا في تونس مثلا les pièces، c'est rare تلقى scénographie، مش على خاطر les chorégraphes ما يحبوش، خاطر ما ثماش ce moyen-là انك تقعد مع chorégraphe و propose. انا فرح يقول لي مسكينه كسرت لها راسها، معناتها elle propose، تقول له يدري شنو il faut partager باش نخلطوا. Donc اللي لقيته في la rue déjà l'opportunité هذايا انه نلقى روحي في studio pendant 4 jours، اختار الوقت اللي نحب عليه، نروح وقت اللي نحب، عندي techniquement شنو نحب، déjà حاجه جديده. وفي نفس الوقت انا نشوف هذا بركه اللي ناقص باش نجموا نتعداو بالرقص في تونس من المرحله اللي فيها، ما نحبش نقيمها شنو هي المرحله، للمرحله انه يكون معناتها متفرع في العالم الكل. Tout simplement on a besoin باش نعيشوها ال métier هذه كيما لازم، كيما هي موجوده في العالم الكل، على خاطر حتى توا في l'Afrique قاعده تتطور énormément. احنا في l'Afrique. اي، اما علاش ما نقولش احنا؟ انا لا، في هذايا ضدك شوي. احنا في l'Afrique في القاره، اما في المعاملات اللي باش نقول لك علاش، على خاطر pour le moment مثلا les artistes في بلدان اخرين الكل في l'Afrique يتعاملوا معاهم معامله، واحنا بعاد بعاد، معناتها ce réseau tellement loin، même si معناتها فما علاقه كبيره بيناتنا، mais بعتالي معناتها malheureusement ما فهمتش، معناتها احنا محسوبين juste على l'Europe، واللي هي صعيبه المعامله بيننا. صعيبه المعامله. صعيبه، مش ممكنه كريمه. علاش يدور لازمنا معناتها نخمموا في networking، معناتها شبكات ما بين العالم العربي والعالم الافريقي. يظهر اهم حاجه نجم نعملوها توا باش نطوروا. ولازمنا بالحق معناتها ساعه نحن نتعرفوا زاد على الابداع نتاع الفنانين. بعد ساعات كي تشوف قداش صعيب انك تجيب لتونس فنان مصري والا لبناني، معناتها الفيزا نتاعو صعيب على الاخر. اي فنان معناتها فرنساوي نجم يجي يعرض ويمشي من غير حتى مشكل. انك تجيب من مصر والا من اصعب برشا. اصعب برشا، حكايه الاوراق والفيزا وكل شيء، alors que ماذا بينا كان نتعرفوا على ال scène hip-hop نتاع لبنان، نتاع فلسطين، نتاع مصر، خاطر بالحق هوني فما معناتها شبكات تواصل، فما networking لازم يتخدم، لازمنا نعرفوا بعضنا اكثر عن النطاق العربي ساعه وزاد على النطاق الافريقي. Donc كيفاش هذا نجموا نخمم فيها، خاطر هذول حاجه مهمه باش نزيدوا نطوروا معناتها الامكانيات نتاعنا نتاع les résidences، تمشي تعمل résidence غادي، هو يجي تعمل des projets. بدات تولي هي فما يدور لي. بالكوفيد تخلقت la solution اللي هي ال digital. ال digital، partage de réseau هذايا تنجم تكون plateforme، تنجم تكون idée de plateforme يتحط فيها ال réseau نتاع ال monde arabe نتاعنا ولا العالم الكل، وين تلقى des opportunités، وين العباد الكل تنجم ت postuler وتفركس، c'est ça. لازمنا plateforme فيها تلم معناتها الراقصين وال chorégraphes نتاع العالم العربي مثلا. توجدت فما plateforme في تونس اسمها Culture Funding Watch، وين تلقى فيها برشا des opportunités، وين هذه عاونتنا في حاجه اخرى. لازم communiquer عليها. الاخرى معاونتنا مثلا، عاونتنا في les appels d'offres، خاطر déjà باش نلقاو un appel d'offres c'est tellement difficile، mais هوني ولينا توا نلقاو des appels d'offres معناتها multidisciplinaires زاد، معناتها vraiment معناتها باش تقرا ولا باش résidence ولا juste film ولا فيديو، معناتها تحلت لنا des opportunités. فهمتي، ال rêve هو ال rêve نتاعو pour le moment il est en train باش يعمل plateforme، donc اكثر حاجه نجم يحكي على حاجه هذه نجموا نخدموا عليها الكل مع بعضنا، وبالحق خاطر لازمها تكون موجوده باش تطور معناتها الشبكه هذه، ال networking ما بين. زيد نخزر لها زيد responsabilité personnelle، كل كوريغراف باش يعمل ال recherche نتاعو، باش يفركس على ال raison نتاعو زاد، خاطر كان باش يشوف les conditions اللي نحن موجودين فيها في تونس ويقبل بها ويعيش كيف ما هي من غير ما يزيد عليها حاجة اخرى، راهو ça reste باش تقعد راك في تونس ديما. لازمك تفركس وتبعد وتطيح وتقوم خاطرك في تونس. Donc ال notion تاع تونس ما نخليوهاش تاكل لنا برشا من وقتنا، لازم نقدموا هكا. لازم نقدموا. جبدت انت تو على الفيروس وعلى الكورونا وال digital. يظل ال digital سنة معناتها اما اختيار والا حاجة تفرضت، اما ça y est دخلت. منعنا. دخلت وزادتنا حاجات، نقصت حاجات زادت. Public عندك شكل الدخلة نتاع ال public، تدخل تشوف لها هكا، تحسك ال contact، التصفيقه في الاخر، هذا الكل تنحى. اما زادت برشا حاجات اخرين. Déjà فتحنا على العالم الكل، ولا public كامل، public العالمي ينجم يتفرج فيك، international. هي تولي مسؤولية كبيرة زاده. اما من ناحية التقنية معناتها، من ناحية كيفاش انت تخدم العرض نتاعك كفنانين، انتوما كي خممتوا في العرض كيفاش حاولتوا معناتها تبدلوه باش يدخل هو في معناتها كعرض رقمي؟ باش يلقى روحه وائل par exemple يخمم ك chorégraphe en même temps ك réalisateur، خاطر ب les solutions نتاعنا ال digitales هذوما نتواجدوا لازم un réalisateur، انا je le vois، خاطر باش كان وائل يحب يوصل un code معين ولا حاجه، caméra fixe وحدها ما عندها ما تعمل، لازم un réalisateur مع beaucoup de caméras باش يختار ال plan هذاك راه يوصل لحاجتي بيه. انا هذاك هو شنو نشوف. انا déjà الايامات هذوما معناتها فما نهار فيه برشا doutes ودخلت بعضي وكل، خاطر قلت له مانيش عارف نخمم بعينين كوريغراف وعندي côté cour، jardin و public، ولا باش نخمم que فما trois caméras، كيفاش باش نتعامل معاهم. معناتها اول مرة عاود رجع peut-être من اللي بدا الكوفيد لتوا، تسمى هذه اول مرة عندي trac نتاع كانوا فما public، خاطر déjà باش تلقى matériel هكايا c'est اول مرة. Et trouver معناتها lien ما بيناتنا، ما بيني انا وما بين l'équipe الكل، هذا هو الصعيب. Donc وقت اللي نخمم مثلا في les images كيما شفتوا مثلا تاع التراب و les plantes ولا début de spectacle كل، معناتها من الاول قعدت نخمم chorégraphique وبعد بديت نخمم فما تصويره، معناتها فما moment que juste يدي وتراب و plante اهم برشا من اني باش نتشاف انا. معناتها انا ال message ما يوصلش، بوجهي ما عنده ما باش يوصل في اللحظة هذيك قد ما باش يشوفوا عروقي انا والتراب وكل. Donc معناتها ال pensée نتاعنا كان certain moment ديما on pose des questions، لين بعد لي كي تقابلنا مع l'équipe الكل معناتها قلنا لهم احنا اش خممنا، وبعد لي معناتها هما قاموا باقي. و ce qui est intéressant فما un partage زاد اخر، ماهوش كان partage انه باش نقفوني وباش نمشي غادي، فما un partage وقت تتعامل مع trois plans في l'espace وانت تخدم et tout، معناتها العين نتاع معناتها تاع ال technicien هو يغزر، معناتها يغزر من برا plan هذا على plan هذا، ce passage de là هذايا اللي معناتها اللي حسيته معناتها ouverture جديدة في معناتها في Esthétique في l'image. اي c'est خاطر parfois mouvement face تنجم تكون ما تعطي حتى شيء، تبدل الكاميرا juste شوية على جنب تولي extraordinaire. Et du coup, je pense هذايا معناتها حاجة جديدة لازم نتعلموها nous les chorégraphes الكل، انه بالتطور اللي صاير توا في العالم بالكوفيد، ما نتصور حتى بعد الكوفيد ça y est معناتها digital توا سهل لنا زاد حاجات زاد توا. Peut-être فما برشا ناس نقولوا على خاطر الكوفيد كل، اما لا، توا حللنا عينينا على برشا حاجات اخرى، معناتها حللنا عينينا معناتها حتى chorégraphiquement parlant، changement تاع l'axe تاع l'image يبدل لي انا معناتها esthétiquement parlant كل شيء، changement نتاع وقفه في l'espace مع الكاميرا تعطي حاجة اخرى جملة par rapport واقف في ال scène 5 mètres. Donc je trouve معناتها تولي توا عندك عينين كوريغراف وفي نفس الوقت الكتيبة نتاعك ككوريغراف، وزاد كتيبة لازم تدخل فيها كما قال احمد ال réalisation و l'image والخدمة زاد مع التكنيك والتقنيين الكل. هي تبدل برشا حاجات. Carrément برشا. بعد هذايا وين تحبوا؟ كيفاش تشوفوا وين غدوه؟ Demain je pars اسمها ال performance، غدوه شنو؟ Demain on peut partir, mais برشا espoir، برشا امل، des opportunités جدد. الخدمه نتاعنا نزيدو نديفلوبيوها اكثر، c'est ça. هذا rendu تاع 4 jours de travail, mais معناتها le projet en lui-même معناتها باش يكمل، معناتها باش يمشي vers un solo. Même cette idée de digital قعدت لي في مخي برشا معناتها، donc ما نتصور حتى كان فما public ماهيش باش تبدل برشا l'image، باش تكون هكا وباش تكون avec la présence des caméras et tout، خاطر je trouve c'est très intéressant. Donc demain on va partir, oui, mais pour على الاخر partager خدمتنا مع الناس اكثر منه de partir carrément. Mais je trouve معناتها avec 4 jours de travail on est vraiment content معناتها اللي خلطنا له. معناتها ان شاء الله on aura d'autres opportunités de résidence باش نجموا نخلطوا au bout d'un moment نقولوا عندنا un projet ينجم يكون présenté في des festivals. عندي اخر سؤال، سامحوني نسيت ما سالتوش على النصوص اللي اخترتوهم. علاش النصوص هذوك اللي اخترتوهم وعلاش باللغه الفرنسيه؟ Choix نتاع وائل. و d'abord انا راني fan Fernando Pessoa, mais صدقني c'est rare، معناتها فما برشا شعراء مش تلقى، اما c'est rare اني نسمع مثلا poème تمسني، même si معناتها كي نحكي كي نقولوا poème, en général poème normalement برشا احساس، mais انا معناتها les deux fragments هذوما وين نسمعهم عندي عبدني معناتها لحمي قشعر، معناتها فما sensation ما فهمتهاش. Mais علاش بالفرنسي؟ خاطر هما موجودين في حياتي قبل ما نبدا في ال projet. Deux fragments هذوما سمعتهم برشا مرات، ديما معناتها نحب نستعملهم، بعد لي نقول non مش وقتهم، وتوا نلقى روحي في ال moment يعني يحكيو quelque part عليا و par rapport à la situation اللي انا فيها توا وقتهم معناتها باش يتحطوا، mais ما يمنعش اللي انا fan كبير. علاش؟ خاطر فما نوعية تاع كتابة نحبها برشا اللي même si فما دراما في ال ولا في ال texte تلقاها كيفاش نقولوها très réel، معناتها même si فما برشا دراما. و parfois نقرا des textes magnifiques زاد كيما توش الكل، mais ساعات نقول non برشا ضخمة الدراما لين تولي ساعات نخرج ما عادش نجم نقولها على روحي كأنا ك citoyen normal. Mais c'est معناتها Pessoa عنده معناتها une manière d'écriture اللي تخليني معناتها نجم نامبليكا على وائل في شارع باريس ولا وائل في دارهم ولا وائل، معناتها نحس انه نوعيه الكتابه هذه ماهيش مربوطه، ال racine نتاعها مش مربوط بفرنسا فقط، معناتها ça peut être un petit peu partout. نعرفوا اللي تونس تاع الاشهر الاخرانيين فما برشا شباب خرجوا، صاروا برشا احتجاجات وبرشا وقفات وكل. احمد، انت حكيت برشا على الامل، نحسك متفائل. Bien sûr. متفائل برشا. لازم فما تفاؤل ومازال فما امل في تونس، ومازلت باش نقول مازال فما امل في تونس. جاوني des opportunités باش ما نرجعش لتونس ورجعت لتونس وكملت قريت في تونس ومازلت باش نقعد في تونس، خاطر لازم هال fight هذيك نربحوها يربحوها. ال fight لازم تربح، العركة هذيا لازم تربح. و demain je pars معناتها زاد انه Je pars مش تمشي، فما but، je pars عندي حاجة ماشي لها، ماشي باش نعرض، ماشي باش نتعلم حاجة، اما باش نرجع لل source اللي هي تونس. هكا العروق موجودة ديما تجبد. انت متفائل ولا؟ انا متفائل، اي انا متفائل، اما بقى الاخر بال manière نتاعي متفائل، معناتها متفائل انه وقت تغيير، متفائل انه وقت carrément تغيير. معناتها نعرف صعيبه الكلمه، انا نجم نبدا ب domaine ي وانا ماشي، معناتها انا وائل هذا بالطبيعه c'est moi. انا راني نشوف انه وقت تغيير، فما دم جديد ونفس جديد لازم يكون موجود، ويزينا من الشباب والشباب، الشباب قادر باش يعمل كل شيء. عندنا 11 سنه الشباب الشباب الشباب، في الاخر ما فما حتى institution فيها شباب. الشباب هو الحل. و غلطتوا pendant 50 années. عطينا خلينا نغلطوا عام احنا وبعد تالي نتحاسبوا. انا je trouve فما hope، فما hope بينا نحن و hope انه نقطعوا مع الماضي. بين البنين ما توصلش، حتى في حياتك الخاصة بين البنين ما توصلش. يظل radical شويه، mais انا هكا، الله غالب. المهم فما hope. ال hope موجود. فما امل. ريتهم اللي قلت لي فما عباد خرجت، وبدام فما مازلنا نعيطوا، مازلنا نبروا في الفيسبوك، وبدام مازلنا محرحرين في كي نحكيو ونقولوا لازمنا، و surtout بدام مازال مش عاجبنا شيء، معناتها ما قبلناش. اهم حاجه. اهم حاجه اللي بدام ان ما قبلناش وديما نقولوا ليه هذيك ça va pas وهذيك لازم تبدل، déjà لا هوني هذاك هو ال hope en lui-même. So let's hope. Let's hope. Merci. Merci à vous. Merci beaucoup Mariouma, merci beaucoup La Rue. Merci La Rue. Merci pour l'équipe technique l'école. Merci l'équipe technique. L'équipe à La Rue et merci Sofiane Nuissi pour cette invitation. En plus, أنا أول مرة هنا. Je suis très content.